عسلامة، شنو احوالكم؟ J'espère que vous ديما حسين ما عجبوش كان في vous vous portez bien. شنو احوالكم؟ فرحانة على الاخر. اليوم باش لكم vidéo، donc الفيديو تاع اليوم باش تكون ma routine soin du matin، شنو les produits اللي نستعمل فيهم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل ما نقوم الصباح، soit باش نمشي نقرا، soit باش نقعد في الدار. Donc si vous êtes intéressés وتحبوا تشوفوا شنو les produits اللي نعمل فيهم كل صباح، قعدوا معايا. اما قبل كل شيء، قبل ما نوريكم les produits، حبيت نقول لكم اللي هذه c'est ma routine perso et chacun possède un type de peau bien particulier. كل واحد شنو هو وجهه، كل واحد شنو هي type de peau نتاعو. Déjà تنقول لكم شنو الفرق ما بين les trois types de peau. Donc يا جماعه، امان امان امان، هذوما الحاجات كي انا نحبهم نجم يعجبوكم، ينجم ما يعجبوكمش، نجم انا حاجة نتوما تحبوها انا ما نحبهاش، و صار فهمتوني. الحاجة الثانية اللي نحب نقولها لكم اللي بربي بربي ما عادش تسالوني سؤال شنو احسن dermato الدنيا. Épargnez-moi cette question خاطر elle me tape sur le système. بالحق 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 ما نجمش نجاوبكم عليه السؤال هذا، خاطر كل dermato كيفاش، كل واحد شنو ال dermato نتاعو، شنو ال dermato اللي يحبه، شنو ال dermato اللي يمشي معاه. فما dermato نتفكر وقتها طايره على الاخر، قالوا مشيت ومعروف، تصدقوني وقت خديت rendez-vous 8 دخلت كلمة 3 نتاع العشيه، في الاخر عطاني دواء عمل لي des effets secondaires وقعدت نقاسي pendant 2 ans. Donc ما عادش تقولوا انا هو احسن dermato، كل واحد كيفاش. توا فيسع فيسع باش نحكي لكم شنو الفرق ما بين les trois types de peau. نتصور كلكم تعرفوا، mais اللي شفتوا اللي فما برشا عباد يستعملوا des produits نتاع ال peau grasse لل peau sèche، alors que ما يجيش، نتاع ال peau grasse وحدهم، نتاع ال peau sèche وحدهم. فما des produits يمشيو pour tous les types de peau، donc كل واحد كيفاش. Alors donc الفرق ما بين ال peau grasse و mixte سهل على الاخر. ال peau grasse اللي هي اكثر وحده موجودة في تونس واسهل واحدة باش نعرفوها، اللي الوجه الكل يزيد. Par contre ال peau mixte، اللي انا طلعت ال peau تاعي mixte، وانا ديما نقول لكم ال peau grasse، je m'excuse vraiment. Donc j'ai la zone T هي اللي تزيد، وهوني ال menton وكل، وهنا تلع zone T هوني وين نحط lunettes وكل، donc هذيك تزيد. Donc j'ai la peau mixte. وفما فرق زاده ما بين ال peau sèche اللي هي ساهله على الاخر، كي تعدي يدك هكا تحس اللي ال peau تاعك cartonnée هكا حاجة شوية تونه. Par contre ال peau déshydratée اللي العباد الكل ما تفرقش ما بيناتهم هذوما زوز، اللي تحس وجهك sans éclat هكا qui tire، surtout في الشتاء كي تخرج من الدوش تحس وجهك يابس ولا درا كيفاش. انا صارت لي période اللي فاتت الكل وجهي كي نخرج من الدوش انا قلت بالك شي بالماء سخون، alors que ce n'est pas le cas، يبدا هكا جبيني يبدا يجبد فيا على الاخر وشايح وطافيه، وكلي كي تعمل fond de teint يشربوا الكل. Donc هذيك ال peau نتاعك ناقصه برشا ما، لازمك تشرب برشا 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 ماء. Donc هذوما هما انواع les types de peau. نجم نكون عاونتكم، نجم نكون déjà نتوما تعرفوها الحكاية هذه، ما يسالش حبيت نعاود نجبدها في الفيديو هذا. نتعدى توا les produits اللي نستعمل فيهم كل صباح. اول حاجة نعملها كيما العباد الكل نغسل وجهي بال gelée nettoyante. كنت قبل نغسل فيها بال Bio Beauté by Nuxe gelée nettoyante rééquilibrante à l'extrait de cranberry. خسارة وفيت لي اموتي حاطتها لي في ال ID box اللي عملناها، malheureusement ماهيش موجودة في تونس. ريحتها ياسر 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 بنينه، وهكا تحس روحك صباح متفرشكه ومتنعوشه، ونحب انا tout ce qui est fruité. والحاجة اللي تعجبني فيها ما تخليش زاده ال peau qui tire، خاطر فما tire pardon، خاطر فما des gelées nettoyantes كنت نستعمل قبل في SVR وجهي ولا شايح فيه قشرة، ولا كل صباح خاطر نغسل فيه وكل، surtout البلايص هذوما شايحين من هوني باش نستعمل فيه des produits باش ينحوا ليك الشيح وكل. هذه pas du tout، تخلي l'excès de sébum ما عادش كيما قبل ينقص، يولي وجهك ناشط الصباح متفرشك. كي وفات لي عديت commande sur le site Cosmeto، هذايا خديت gel nettoyant purifiant، presque نفس l'effet، mais هذايا ريحته مش فاوحه كيما هذايا. J'aurais aimé كان تكون ريحته هكا fruitée كيما هذيك، mais bon نستنى هذايا لين يجيبوها لتونس باش نمشي نشري منها des tonnes des tonnes، خاطر ياسر راهي بنينه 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 على الاخر. Ensuite ناخذ l'eau thermale نتاعي d'Avène هذايا et je pschitte على وجهي الكل. علاش؟ Tout simplement خاطر apaisante hydratante، نحس un coup de fraîcheur، نحس ال calcaire اللي في المسابله يتنحى، parce que انا ما نمسحهاش، juste نعمل des pschitt ونخلي وجهي يشيح وحده وحده وحده. نعملها صباح وليل déjà، دوبا ما نغسل وجهي نعملها. من بعد كي نسلم مليح نعمل crème hydratante. كنت نستعمل في True Perfection تاع Oriflame، وفما حاجة نحب نقولها على الكريم هذايا، انا راهي مشيت معايا بالكدا بالكدا بالكدا، نحس وجهي هكا peau de bébé douce، ال peau نتاعي ياسر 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 ما نحكي لكمش، مشيت معايا مليح مليح مليح. Par contre انس ما مشيتش معاها، peut-être فما des ingrédients ما مشيوش معاها، فيها هكا قالت لي تحرق ولا فازي كيما هكا. انا déjà وفيت ما نتصورش كان ال produit شنو فيه هو مش باهي، ما يمشيش معايا. كي وفات لي وليت نستعمل في هذايا gelée hydratante نتاع بولار. ما نجمش نقول لكم عليه حاجة كبيرة خاطر tout simplement ما عنديش برشا من نستعمل فيه. تنحاول في اقرب فرصة نحكي لكم عليه ولا نعاود نعمل روتين اخر، ما نتصورش خاطر توا شيخه على جو بالروتين هذايا. كي نلقى حاجة اخرى تنحاول نحكي لكم عليه، soit في favori ولا soit في flop كان ما عجبنيش. et توا l'étape اللي عندي قداش نحب نحكي لكم عليها وفرحانه على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر بال produit هذايا تاع Référence. بالنسبة للعباد ما يعرفوش Référence، هذه ماركة جديدة جات لتونس، c'est une marque française، اسمها page Facebook نتاعهم اسمها Référence Tunisie. J'ai passé une commande ça fait توا 3 mois، خديت هذايا lotion équilibrante matifiante وخديت حاجة اخرى نوريها لكم في الروتين معناها du soir مش توا. ناخذ disque coton هكا et نحط ال matière نتاعي et je tapote على les zones اللي نحسهم يزيتولي في وسط النهار، اللي هي ال zone T والبلاصه هذيا اللي تبع ال zone T هذيك. عندي مشكلة ديما الولاد تزلق ديما ديما ديما، je tapote هكا كل صباح كل صباح كل صباح. وردوا بالكم تعملوا في بلاصة تبدا ماهيش تزيت خاطر sinon الوجه يشيح. الحق الفرق ما حسيتوش بعد جمعه، حسيته بعد جمعتين هكاكا، جمعتين ونص، جيت نحس اللي وجهي ما عادش يزيت كيما قبل. قلت tiens هاو ال peau تاعي ما عادش grasse، نحس وجهي متفرشك كلي خاطر في وسط النهار ماك تعرف كي يبدا فما excès sébum الوجه نحسو يخضار، انا واش حاله يولي لونه pas du tout. وجهي تريقل مليح مليح مليح. Malheureusement، مش malheureusement، اي هو malheureusement غالية شويتونا. انا نتفكر وقتها 106 دينار حاجة كيما هكا، وعملوا لي 30%. وانتم كان تحبوا تعديو commande بال code promo ديوتيز دايرس، تمشيو لل page Facebook نتاعهم تاخذوها معناها moins 30%. ما عرفتش قداش تولي، نسيت خاطر خديت معها حاجة اخرى انا وقتها. فما زاده في les pharmacies في تونس، مش الكل تنجموا تعديو commande، فما des pharmacies تنجموا تقولوا نحب produit X ولا Y يجيبوا لكم تاع Référence. Et franchement ياسر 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 طيارة على الاخر. Franchement هذا اقوى produit انا استعملته لل peau mixte معناها و grasse، واحد في ال grasse وكل. Voilà توا اخر étape نعملها، وهذه عندي حاجة sacrée زاد اللي هو ال contour des yeux. ما كانوش عندي قبل des cernes، توا ولاو عندي يحسن نهار كامل انا عينيا هكا في ال PC وفي التليفون، donc ولاو عندي des cernes، même si ماهمش héréditaires و même si اللي ما عنديش في ال famille، ولاو عندي des cernes. Donc وليت نستعمل في ال contour des yeux هذا كيف كيف عديت commande على ال site Cosmito. Donc خديت crème prodigieuse هوا، donc ناخذ des petites noisettes نحطها على هنايا على عيني اللوطه ومن الفوق وكل، et هكا en appuyant بشوية بشوية ونعمل des mouvements circulaires باش ال microcirculation sanguine تتحرك وينقصوا les cernes. Au niveau de l'hydratation tip top. Par contre في les cernes ما نقصوليش، عندي قداش تو نستعمل فيها نحس في les cernes ما نقصوش، هما مش نحس فيهم ما نقصوش، انا حسيتهم نقصوا طريف. يا اخي اختي قالت لي لا donc ما نقصوش خاطر هي ادرى parce que ترى فيا، مش كيما واحد يشوف روحه كيما يشوفوه العباد، donc ما نقصوش. Voilà voilou، donc هذو هما les produits اللي نستعمل فيهم كل صباح، وصدقوني وليت معناها اول حاجة نعملها كي نقوم صباح هذوما غير ما نخمم زاده، على خاطر personnellement ملي وليت هكا assez assidue ولا هي بروحي، وليت les produits هذا معناها ديما معايا ويجي، ولا ما عادش يطلعوا لي les boutons كيما قبل. ساعات يطلعوا لي معناها مرة في الشهر كيف يطلعوا لي شوية كل طريف كعبه ولا كعبتين ما يفوتوش. هنايا قبل ديما نقول لكم اللي يطلعوا لي des boutons، ما عادش يطلعوا لي des boutons الحمد لله اليلويا، ما عادش يطلعوا لي، ça va شيخ عامله جو الحمد لله الحمد لله الحمد لله. فما روتين اخر نتاع ليل نستعمل فيه، كان تحبوني نحكي لكم عليه لايكي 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 la vidéo، كان ما تحبوش وما كنتش intéressés ما نعملهاش. حاسيلو قولوا لي نتوما في les commentaires شنو les produits اللي تستعملوا فيهم، قولوا لي كان فما produit انا نحبو نتوما ما يعجبكمش، message قولوا لي زاده en commentaire، وفما حاجة تحبوني معناها تنصحوني بها قولوا لي زاده en commentaire. Et je vous fais plein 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 de bisous. Mais قبل هذا الكل ما تنساوش de vous abonner à ma chaîne YouTube باش يجيكم ديما notification باش تشوفوا الفيديو en avant-première، خاطر ديما نحطها على اليوتيوب قبل ما نحط فيسبوك. يعطيكم بوسه قد الدنيا وربي يخليكم، et bye bye، à très bientôt، ciao. There's nothing good about you. You never got into me. I listen when you prove me, babe.